مرحبا مرحبا بكم. اليوم باش نحكيو في الفيديو هذايا على دو برودوي ولا زوز حاجات جدد تزيدوا للبورتفوي نتاع الفراغرانس نتاع البارفان نتاع اوريفلا. Les deux produits هذوما ولا les deux parfums هذوما ils sont exceptionnels. علاش ils sont exceptionnels؟ خلينا نشوفوا مع بعضنا شنو الحاجة الجديدة اللي تخلي les deux parfums هذوما exceptionnels. D'habitude, comment on fabrique un parfum? D'habitude, صناعة البارفان اللي يقوموا بها les nez, bien sûr, un nez parfumeur اللي هو يصنع les parfums en général عنده une banque de notes اللي ياخذ منها لي نوت اللي حاجته بها. لي نوت هما بيان سور اللي نعملوا بهم الكومبوزيسيون نتاع البارفان نتاعنا، نعملوا كومون يسو كومبوز لو بارفان لا فامي اولفاكتيف نتاعو، يخموا ولا يسانسبير باش يختاروا له اون فامي اولفاكتيف اللي هي تكون فلورال، اغروم، اورينتال، شنو الفاميليا نتاع البارفان هذاك. ومن بعد يصنعوا بيان سور لو بارفان افيك دي نوت. عندنا 3 نوت في كل بارفان اللي هما نوت دو تيت، نوت دو كور اي نوت دو فون. دونك تيت، كور اي فون هذوما الكل يكونوا كومبوزي بدي نوت بروائح. دونك الروائح كيما نلقاو باغ اكزومبل في النوت دو تيت باش نجمو نلقاو دي فلور، نجمو نلقاو دي زاغروم. في النوت دو كور نجمو نلقاو من بعد دي بلانت اروماتيك من عشنا روماران، دي فروي فريز، فرامبواز. في النوت دو فون نجمو نلقاو سكون ابل النوت دو فون هما اون جينيرال سي لي فيكساتور. دونك باش نلقاو باتشولي، باش نلقاو لامبير، باش نلقاو حاجات اللي يفون اكروشي اون جينيرال ديما ريحتهم خايبه راهو قويه على الاخر، مي سي دي بارفان اللي هما يفون اكروشي لي نوت الاخرين. دونك هكا كومون سو باس لا كومبوزيسيون نتاع البارفان، كومون اون فابريك لو بارفان. وبيان سور من بعد هذوما الكل نخلطوهم دون الكول ونحطوهم دون لا بوتاي نتاع البارفان اللي انت باش تبرفن فيه كل سوا او دو تواليت او دو بارفان ولا او دو كولوني ولا بارفان داك كاريمون. الفرق ما بين هذوما الكل بيان سور سي لا كونسونطراسيون اون ايسانس، اوكي. مي اللي حكيت لكم الكل جست باش نفسر لكم راهو لي نوت هذوما ولا ليسونس هذيا اون جينيرال فما يبداو حاضرين كما نجيوهم معناها نشريوهم من عند دي فورنيسور اللي هما يبيعوا لنا لي نوت هذوما بور فابريكي لو بارفان. جديد في البارفانات هذوما زوز هي سي لا فاسون كيفاش خذينا لي نوت نتاعنا. خليني ساعه نقدم لكم لي دو نوفو بيبي اللي جاو للبورتفوي نتاع الفراغرانس نتاع اوريفلان. دونك اسمها سي اس او، داكور. دونك عندنا زوز سي اس او. شو معناها اس او؟ اس او سهله على الاخر، سويدش اكسبيرينس، اكسبيرينس سويدواز. دونك هذه هي الاس او، سويدش اكسبيرينس. علاش سميناها سويدش اكسبيرينس؟ على خاطر سي فريمون اون اكسبيرينس جديده، اون تكنولوجي بروفتي اوريفلام جديده اللي الفا امبرسيوني العباد اللي باش يسمعوها الكل. كيما قلت اون جينيرال باش نعملوا لو ميلانج نتاعنا نتاع لي بارفان هذوما، او بيان كيما باش نختار لكم حاجه سهله على الاخر باش تفهموها كيفاش نعملوا الزهر والعطرشيه في الدار. ما نمشيو نلموا الزهر ونلموا العطرشيه وتحب لنا دي كونتيتي كبار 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 كبار، وانا نمشيو نقطفوهم نقصوهم نقلعوهم ننظفوهم نشلوهم، ومن بعد شنو نعملوا نحطوهم في القطار. ما كيفاش نحطوهم في القطار؟ معناها ناخذوا الكميه الكبيره هذيك باش نخرجوا زوست دبوزه راهو اكاهاو، ناخذوا كميه كبيره نتاع عطرشيه بار اكزومبل ونحطوها في الماء ونعديوها فك القطار هذاك باش في الاخر تبدا بالقطره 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 باش ناخذوا دبوزه ولا نسميوها فيشكه كيما قبل نتاع عطرشيه. وبيان سور في الاخر بالكل فوق الدبوزه هذيك باش نلقاو اون بوتيت كوش اللي هي سي لا كوش نتاع الزيت، الروح نتاع العطرشيه، واللي هي نورمالمون سي لا نوت ليسانس اللي احنا حاجتنا بها. دونك في الزهر كيف نلموا هكا دي كونتيتي كبار نتاع زهر باش نجموا في الاخر نلقاو عندنا بيبسه زهر قد هكا، وكيف فوقها الروح نتاع الزهر شويه برك. دونك بور ايفيتي تو سا باش ما نقعدش انا نقص في الورود في الياسمين ولا في النيغولي وكل شيء باش نعمل اون نوت دو نيغولي ولا اون نوت دو جاسمان
باش نفوح بها ولا اون نوت دو روز ايسونس دو روز باش نعمل بها لو بارفان نتاعي. اي بان لا تكنولوجي جديده اللي هي بروفتي اوريفلام حاجه قويه برشا. شوفوا كيفاش هما زوز حاجات استعملناهم اللي صنعنا بهم لي نوت اولفاكتيف نتاع لي نوت اولفاكتيف نتاع سويدش اكسبيرينس، اوكي، نتاع الاس او نتاع سي. اوكي دونك شنو هما لي دو تكنولوجي؟ التكنولوجيا الاولى اللي هي سهله على الاخر، اون بوتيت ماشين يمشيو بها لي شيرشور ولا لي ني يمشيو للبلانت اللي يحبوا ياخذوا منها الريحه نتاعها. دونك جوست ils vont mettre لا بوتيت ماشين هذه على ورقه من ناخذوا احنا عطرشيه باغ اكزومبل باش نسهل لكم الفكره. دونك ناخذوا لا ماشين هذه نحطوها فوق ورقه العطرشيه اي اون اكستري لي موليكول اولفاكتيف، اوكي، نتاع البلانت هذه نتاع العطرشيه. دونك خذينا اون اكستري، خذينا الموليكول اولفاكتيف الريحه. ومن بعد شو عملنا؟ روحنا لللابوراتوار وعملنا اون دوبليكي الريحه هذيك، صنعنا منها كيفها، اون ايميتي، عملنا منها ريحه ايميتاسيون معناه باش نسهل لكم الفكره. هذه التكنولوجيا الاولى. التكنولوجيا الثانيه اللي هي شنو نعملوا؟ جست ناخذوا ورقه برك من العطرشيه. دونك خذيت، نعاود نقول لكم راني خذيت العطرشيه كاكزامبل بس باش نتوما تفهموا. دونك خذينا ورقه من العطرشيه هزيناها معانا لللابوراتوار، وش عملنا هوني؟ حطيناها دون اون بوتيت شامبر ا غاز، سي كوم هكا كيما الدبوزه بالغاز ان فيت، و اون ا اكستري الروح نتاع العطرشيه هذيك. اي par la suite on a aussi dupliqué et imité l'odeur. Donc شوفوا كيفاش عملنا on a réussi à extraire les notes. comment نجمنا ناخذوا النوت الريحه اللي حاجتنا بها باش نعملوا بها البارفان نتاعنا من غير شنو، من غير ما خربت الطبيعه، من غير ما قلعت دي بلانت، من غير ما خربت المنظر هذاك نتاع الطبيعه نتاعي. ايماجيني معناها احنا هوني راهي نحكي لكم على فاشكه نتاع زهر، فاشكه نتاع عطرشيه في دياركم كونسوماسيون بيرسونيل. ما تصوروا كان الجمهوريه التونسيه كامله وقت التقطير وكل تقطر شنو معناها؟ معناها لا فما لا زهر ولا عطرشيه، مشينا قلعنا الدنيا الكل، جات الميسره قلعنا الدنيا الكل. دونك ايماجيني لي مليون دو بارفان اللي قاعدين يتصنعوا في العالم اجمع. شوفوا قداش من مارك، شوفوا قداش كل ماركه قداش تصنع من بوتاي، داكور، وقداش تبيع من بوتاي. معناها ايماجيني الكم الهائل نتاع لي بلانت، اوكي، ولا نتاع نيمبورت كيل برودوي ناتوريل اللي ناخذوا منه الروائح باش نصنعوا منه لي نوت olfactifs باش نصنعوا بهم لي بارفان. شوفوا قداش باغ اكزومبل سي اون فا بروندر دي نوت بوازي، شوف قداش قطعنا من شجره باش ناخذوا لا نوت دو بوا، كاين دي فروي كيف كاين دي بلانت دي فلور. شوفوا لي نوت هذوما الكلهم قداش لازمنا من دي تون اي دي تون دو برودوي ناتوريل باش نجموا ناخذوا منهم لي نوت اولفاكتيف اللي حاجتنا بهم باش نجموا نصنعوا بهم لي بارفان ونبيعوهم لكم. دونك هاللي دو تكنولوجي هذوما ميرسي اوريفلام على خاطر هذوما سي دو تكنولوجي بروفتي كما قلت لكم، التكنولوجيا الاولى والثانيه اللي خدمت عليهم اوريفلام تو سامبلومون بوركوا بور بريزيرفي لا ناتور. وتعرفوا بيان سور سي كوا اوريفلام، سي توجور نوتر بريوريتي الاولانيه هي سي فري كو اون فوز اوفر دي برودوي اللي هما دو بون كاليتي، دي برودوي اللي باش يعطيوكم دي ريزولتا ولا باش يعطيوكم ان تو دو ساتيسفاكسيون كي ا 100% تبداو ساتيسفي من البرودوي. مي on pense avant tout على زاد l'environnement اللي احنا نعيشوا فيه، على الطبيعه qui nous entoure، على خاطر on croit aussi que احنا en détruisant كيف نخربوا الطبيعه اوتوماتيكمون باش نخربوا البشريه، وذيك c'est pas notre priorité. بالتكنولوجيا الاولانيه شنو عملنا اكستراكسيون دو رومارين سوفاج. شنو هو الرومارين سوفاج؟ اللي هو الكليف كيف une autre fleur اللي هي la fleur de Sisley اللي هي c'est une fleur sucrée. واخر حاجه اللي هي une fleur معروفه ونسميوها
la fleur de bouton d'or. هالثلاثة حاجات هذوما لي 3 فلور هذوما ومنهم زاد كيف قلنا الكليل. دونك شنو عملنا؟ استعملنا التكنولوجيا الاولى اللي هي مشينا سور بلاس اون اكستري النوت اولفاكتيف نتاع لي 3 فلور هذوما ومن بعد مشينا عملنا لهم ايميتاسيون اون ليزا دوبليكي في اللابوراتوار. التكنولوجيا الثانيه استعملناها على لو بوا دو بولو. دونك هذايا لوح معروف خاطر ريحته بنينه برشا وعلى زاد كيف لا فلور دو بوتون دور et en même temps على juste خذينا un échantillon نتاع le bois de bouleau وعملناه fumé. donc on a en fait هو مش محروق complètement mais كيما نقولوا دخلناه في dans un four température قويه اللي نعمل لك لا fumée blanche وهي هذيك لا نوت اللي استعملناها pour fixer bien sûr les notes olfactives نتاع البارفان هذايا. donc التكنولوجيا الاولى عملناها على une partie واستعملنا une autre technologie على une deuxième partie de produits naturels pour pouvoir fabriquer deux parfums اللي هما اسمهم Swedish Experience. هذوما الزوز c'est deux eaux de parfum. donc on a deux eaux de parfum هذيا وهذيا. donc واحدة اسمها هذه اسمها Blazing Warmth اوكي وهذه اسمها Wild Heart. اوكي Blazing Warmth معناها chaleur flamboyante والوايلد هارت معناها cœur sauvage. en fait هوني بالاسم en fait à peu près هكا ولا مش بالاسم انا بلوس حكمت عليهم بالباكاجين. هذايا اصفر وهذايا الي بلو. دونك هذايا يظهر لي الي بلو هكا بلو انتنس اوكي ولا يعطينا اكثر هكا شالور من هذايا تحس هكا شويه. لو بلو سي توجور اون كولور فرواد دونك دوكو تحس هكا بحر اوسيان خفه فريشور بلوتو اكثر كلمه تمشي معاه هي لا فريشور. وهوني تحس اكثر لو مو كي ديفيني سو بارفان سي لا شالور. دونك هذاك هو دونك لا فامي اولفاكتيف نتاع البارفان هذايا. دونك سي اون فامي اولفاكتيف دو نوت هكا يعطيونا اكثر شالور اللي هي فلورال بروازي aromatisé. d'accord. وهوني on va se retrouver dans une famille olfactive باش تعطينا اكثر fraîcheur واللي هي c'est des notes aquatiques et surtout des notes agrumes, des notes d'agrumes. donc تعطينا اكثر هكا fraîcheur في البارفان نتاعنا. donc كيما قلت لكم SE Swedish Experience اللي يخلي لي دو بارفان هذوما اكسبسيونيل اللي هو كيفيه l'extraction نتاع لي نوت. اوكي SE شنو معناها؟ سي معناها Swedish Experience. La contenance نتاع les deux eaux de parfum donc 75 ml. ونحب توا باش نعمل معاكم unboxing باش تشوفوا la bouteille. حتى derrière la bouteille il y a un secret. La bouteille à l'intérieur comment elle est. On enlève le plastique. Donc, à l'intérieur, bien sûr, à chaque fois, c'est un packaging qui est opaque. علاش على خاطر راهو نعاود نفكركم pour pouvoir préserver البارفان نتاعكم باش يقعد البارفان ديما باهي ديما ماذا بك تحطوه في بلاصه ظلمه. دونك هوني automatiquement il vaut mieux toujours garder le paquet à l'intérieur. c'est un paquet opaque. باهي donc هذايا c'est le packaging. ما عادش كي نشوفوا فيه ولا لا. donc le packaging il est comme ça. le bouchon اغزرولو كيف نوا. ok donc علاش le bouchon c'est un bouchon on dirait كورة. ok mais مكسرة هكا. وشوفوا l'orientation نتاع le bouchon. شوفوا le bouchon comment il est orienté. ok علاش على خاطر tout simplement vu que c'est une Swedish experience donc une expérience suédoise. l'expérience suédoise ماهيش ما توقفش كاين في الفابريكاسيون نتاع لي نوت مي زاده لي فابريكون نتاع لي بارفان هذوما ولا لي ديزاينر اللي هما عملوا لو باكاجين سي دي سويدوا. دونك ils se sont inspirés de quoi de حاجه اللي كي تمشيو للسويد vous allez la remarquer وحدكم كي تمشي للسويد باغ اكزومبل في الصيف ولا تمشي في السويد في الربيع
ديك تخرج الشمس تشوفوا العباد تمشي بعد توقف تهز هكا راسها تغمض عينيها وتغزر للشمس تقعد هكا جانغ 1 مينوت كوم سا قدام الشمس في وجهها وهي واقفين هكا. علاش؟ على خاطر تellement il fait pas beau que dès qu'il y a le soleil يحبوا يعملوا كس دقيقة يوقفوا قدام الشمس يتمتعوا بالشالور نتاع الشمس اي او ميم طون هكا يحسوا كأنهم قاعدين يمتصوا في الفيتامين دي. دونك هوني سي on dirait en fait un réflecteur نتاع rayon de soleil. Donc Swedish experience c'est l'expérience suédoise qui تمشي للسويد. Donc juste هوني on dirait le visage نتاع الانسان هذاك واللي هكا مقبل وجهه للشمس وباش يفا هكا كابتي لا فيتامين دي لي غيون نتاع الشمس باش ياخذ اكثر غيون سولي ويتمتع اكثر بالشمس. دونك هذيا الفورمه نتاع لو بوشون معبره على ليكسبيريونس السويدواز ديزون على لي سويدوا كيفاش يعيشوا وكيفاش يبداو يحبوا يتمتعوا من شتا الغيون اللي يطلع الليور نتاع غيون هكا تطلع منه راسه حب ولا حاجه. اي سورتو هذه الحاجه تشوفوها برشا دون لي بارك ولا دون لي رو كي تمشيو في الصيف تشوفوا يكونوا يمشيو عاديين يوقفوا ان مومون هكا للشمس. Donc sur le packaging vous allez avoir هكا نقولوا احنا une conclusion ولا ملخص للبارفان للأو دو بارفان هذايا باش تلقاو لو سيني الاولاني اللي هو يقول لك ان استعملنا لا ميور كاليتي نتاع لي زاكتيف ولا لي نوت ولا لي بلانت بلوتو اللي استعملناهم بور فير سو بارفان. الحاجه الثانيه اللي هي سي l'extraction les technologies اللي استعملناهم pour l'extraction. والحاجه الثالثه اللي هي بيان سور عندنا ان باكاجين اللي هو مصنوع من بلار en fait du verre recyclé. ان شاء الله نكون في الفيديو هذايا فسرت لكم بالكدا دونك حكايه لي دو بارفان هذوما لي دو نوفو ني اللي تزادوا للبورتفوي فراغرانس نتاع اوريفلام. قبل ما نكمل الفيديو نحب نعطيكم لي دو نون نتاع لي بارفومور اللي عملوا لي دو بارفان هذوما وهما سي دو بارفومور سي دي نوفو كولابوراتور افيك اوريفلام اول مره نتعاملوا معاهم دونك وجوه جديده علينا وان شاء الله نكملوا نخدموا معاهم على خاطرهم جابوا لنا معناها افكار مزيانه وعملوا لنا دو زود دو بارفان اللي ريحتهم طياره على الاخر. مارين ايبرت اللي هي تخدم في اون سوسيتي كبيره على الاخر اسمها سيمرايز اللي هما سي اون غراند سوسيتي كي في لا ديستريبيوسيون دي نوت وتبيع لي نوت وكل شيء تبيع زاده اوسي لي بارفان. دونك هي الي ني شي زو معروفه على الاخر علاش على خاطر الا توجور ترافايي افيك لو جروب نتاع اللي يعمل لي بارفان بور لا مارك نتاع الحوايج زارا. دونك عملت بلوزيور بارفان من عند نتاع زارا. دونك تنجموا تكتبوا اسمها كهاو تخرج لكم لا في جو كروا une douzaine de parfums chez le fabricant de vêtements. Donc le deuxième parfumeur c'est Carlos Vinal. Il a fait les parfums de Beyoncé, il a fait le parfum Higher Dior, donc de Dior. Il a fait un parfum aussi de Marc Jacobs. Et il a fait aussi un autre parfum اللي هو de Elisabeth Arden. ما نجمش نكمل نحكي لكم quel que soit pour le premier parfumeur ou le deuxième parfumeur né. Je نعطيكم la liste de ce qu'il a fait. C'est facile. On va vous mettre sur la vidéo. De toutes les façons, vous allez aussi avoir les noms نتاع les nés parfumeurs sur le catalogue aussi à côté du parfum. Et vous pouvez aller sur internet, Google et تعرفوا la liste نتاع tous les parfums. C'est important راهو باش تعرفوا le parfumeur خاطر البارفومور هو بيدو اللي يعطيكم القيمه نتاع البارفان نتاع اوريفلام. هذاك علاش à chaque fois on insiste انكم تعرفوا le nom du nez parfumeur qu'on travaille avec باش تعرفوا qu'on est en train de vous offrir des parfums de haute qualité et non pas هكاكا برا. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذه، ان شاء الله نكون نفعتكم بالمعلومات اللي عطيتهم لكم. دونك انتوما ما عليكم كان vous partagez comme à chaque fois les vidéos هذيا واللي تحبوا تعرفوه على n'importe quel produit في اوريفلام عليكم كان تتابعونا على الشين يوتيوب اوريفلام
وتعملوا دي لايك ودي بارتاج وتمشيو تابيو اي حاجه تحبوا تعرفوها تلقاو عندكم توجور اون بانك دانفورماسيون على لا شين يوتيوب.